قويت عزيمتي. أنا لم أعد كما كنت قبل 12 عاما. لقد صلبتني التجربة. أخذت أقنع نفسي أنني رجل، ورجل شجاع، رجل شجاع قادر على التحمل، وتحملت. اللي راح خليك تهتري جوا السجن قبل 5 سنين مانك طالع. فهمت؟ أنا ضليت 13 سنة بدل ال5 سنين. أنا مصطفى خليفة، مولود بمدينة صغيرة اسمها جرابلس شمال شرق حلب. انتقلت للمعيشة مع عائلتي إلى مدينة حلب. تقلت مرتين. المرة الأولى كانت بداية 79 وطلعنا بداية 80. المرة الثانية اعتقلت بأواخر 81 وطلعت بأواخر 94. التهمة هو الانتماء لتنظيم معادي للنظام اللي هو حزب العمل الشيوعي. النظام كان عنده هدف أساسي هو تفريغ المجتمع من السياسة، وبالتالي الأحزاب السياسية بمختلف تلاوينها، بمختلف مشاربها، بمختلف انتماءاتها وإيديولوجياتها، هي كانت هدف لاعتقالات هذا النظام. أي ضابط أمن يستطيع أن يعتقل ما يشاء، لكن إخراج معتقل من السجن هذا مرتبط بحفظ أسد شخصية. بقيت متخفي عدة شهور. بالصدفة رأيت بالشارع يعني صديق من أصدقاء العائلة أخبرني بأن الوالدة مريضة وعندها رغبة أنه تشوفني. يعني حاولنا نرتب الزيارة تكون مفاجئة وسرية، لكن يبدو كان هناك مراقبة لصيقة لمنزل أهلي من قبل أحد الجيران، يعني فيما بعد عرفته. فبمجرد أن دخلت على البيت بعد 10 دقائق أو ربع ساعة كان الأمن صار بالبيت، وبلحظتها يعني تم اعتقالي أنا وزوجتي. كانت زوجتي حامل بالشهر الخامس، ولكن بمجرد أنه وصلنا للفرع فرقونا عن بعض. كنت عم بحاول رتب رواية، يعني بالمعتقل في حد أدنى من المعلومات بدك تعطيها يعني، ويجب أن تكون الرواية منطقية ومتماسكة يعني بحيث ما يكون في ثغرات. كان في هناك بعض التنافس بين الجهات الأمنية المتعددة اللي موجودة بسوريا يعني، وفي بعض اللحظات كنا نناور يعني على الموضوع نحن كمعتقلين سياسيين. أخذني نائب رئيس الفرع على الأمن السياسي، واجهني مع ضابط بالأمن السياسي، أصريت على الإنكار، وبعد شي نصف ساعة واجهوني بأحد الرفاق المعتقلين يعني، اللي باعترافاته كان اسمي وارد يعني. استمر التحقيق معي بمدينة حلب تقريبا 25 يوم.
بعدين تم نقلي لدمشق لفرع أمن الدولة بالكفرسوسة، إدارة المخابرات العامة. أثناء نقلي من حلب إلى دمشق مرينا بحما. كانت أحداث حما بدأت من 4 أيام أو 5 أيام يعني. كان لا زال القصف والضرب وأصوات الاشتباكات فالدورية دخلت على بحما بيسموها المدرسة الصناعية، وهي المدرسة الصناعية كانت مركز اعتقال يعني، مركز اعتقال للناس. أيوة. بقيت 5-6 ساعات. فأنا كنت دائما عم بسمع السجانة والعسكر والمخابرات وهن عم بيحكوا بين بعض، فصار عندي تصور إلى حد ما عما يجري في حما. التعذيب لم يكن شديدا بهذه المرة. كانوا في التهاء بموضوع الإخوان المسلمين. كان الإخوان المسلمين هن اللي عم بيتعرضوا للتعذيب الشديد. فأنهوا التحقيق معي وفرزوني على ما يسمى المهجع الجماعي. وبعدين في يوم ما بمنتصف الليل يعني أيقظوا السجن كله وقرأوا 10 أسماء ل10 من المعتقلين اليساريين يعني، وتم نقلنا إلى تدمر. رعب ورهبة بمجرد أن ينزل الإنسان أمام سجن تدمر. قد يتحول الكثير يعني إلى كتلة من الغرائز يعني، تصير غريزة فقط حفظ الذات هي المهم، لأنه لا يوجد حقوق. بكل بساطة بلحظة اللي بيسموها الاستقبال أو التشريفة، بكل بساطة ممكن الإنسان أن يموت. كثير من الناس الذين كنا نجلس إلى جانبهم قبل نصف ساعة قضوا أمامنا أثناء حفلة الاستقبال. يعني هؤلاء السجانين أغلبهم ناس جاهلين، ناس غير متعلمين. عندما يعني يصبح في وضع من يملك سلطة مطلقة على حياة البشر، مجموعة من البشر لأمامه، بنفتح البير الأسود اللي جوات الإنسان يعني. ليس فقط ما يدرب عليه، إنما هناك بعض السجانين كانوا يبتدعون أساليب جديدة للتعذيب فقط لأنه بئر الشر اللي جواته فتح. تصوري إنسان جاهل أمي بلحظة ما بمكان ما يشعر بأنه هو يملك سلطة الحياة والموت على بضع مئات من البشر يعني، والسلطة مفسدة. فالممارسات يعني قد لا تخطر على بال وقد لا يبلغ الخيال يعني. دائما هناك في تفنن وإبداع تبعا للذات اللي عم تقوم بممارسة هذا التعذيب. مررت على 10 سجون سورية وفروع أمن، لم أشاهد تعذيب المظلة غير في تدمر.
ويمارس كان على نطاق واسع، لأنه الإنسان بيرتفع يعني لمسافة معينة بواسطة 4 أو 5 أشخاص يعني بيقذفوه للأعلى، ومعكوس بينزل على ظهره. كثير من الناس صار معهم إصابات متفاوتة بالعمود الفقري نتيجة تعرضهم للتعذيب بالمظلة. ببعض الفروع كان هناك تعذيب لبعض النساء أو حتى الأطفال. عندما تسمع صوت امرأة تتعذب وتصرخ أو صوت طفل يتعذب قد يكون مؤلم أكثر مما لو كان الشخص نفسه عم يتعذب. عندما يترافق التعذيب مع الإذلال مع محاولة تكسير ما بداخل هذا الإنسان، هذا يعني مؤلم جدا يعني. بالإضافة للألم البدني بيكون هناك ألم نفسي عميق جدا يعني. بالسجن الخيالات نوعين، ليس خيالات بمعنى خيالات، هناك أحلام يقظة وهناك تداعيات. في زمنين، الماضي والمستقبل. السجين يغوص في الماضي وفي المستقبل، وأعتقد بشكل أو بآخر هو هربا من الحاضر. يسترجع كل حياته السابقة ويسترجعها بتفاصيل هو كان نسيانك من زمان يعني، ولولا الوقت المتاح له في السجن لا أعتقد أنه في حياته يستطيع أن يسترجع هذه الذكريات. وهذا التداعيات يعني بقدر ما هي استحضار للحظات سعيدة يعني بهيجة هو مر فيها يريد أن يستحلبها مرة أخرى، بقدر ما هي مراجعة بتصير كمان. أين أخطأت؟ أين أصبت؟ بالنسبة للمستقبل يعني يحلم أحلام يقظة لها علاقة بالحياة بشكل عام، لها علاقة بالوطن، لها علاقة بالمرأة، لها علاقة يعني عندما يكون إنسان جائع لها علاقة بالطعام. حمى السياسة والحماس تبع السياسة ونحن شباب يعني رجعت موضوع الأدب والكاتب إلى الخلف وحضر السياسي. ولكن بالسجن يعني الفعل محدود، السياسي يتوقف، تعود أحلام الطفولة للكاتب ويحاول أنه يرجع كاتب مرة ثانية يعني. بعد موت الدكتاتور بدأت بالكتابة مباشرة. أمتلك الأسلوب وأمتلك التجربة وأمتلك المعلومات، من واجبي أني أحكي
عما يحدث داخل هذه الجدران. كتبت أنا كل ما رأيته وسمعته وخبرته بنفسي. يعني هناك بعض اللحظات الألم الإنساني اللي بيعيشها فرد لحاله، لا في حدا حواليه ولا في حدا شايفه ولا حدا سمع عنه. يعني هذا لحظة ألم قد تكون خارقة للمعتاد. إيه؟ اصلا يعني بتقولي سوريا نظام الاسد هو نظام سجون يعني، فتاريخ سوريا، تاريخ سوريا الاسد هو تاريخ سجون وتاريخ معتقلات، تاريخ مجازر. حتى توثق كل ما جرى نحتاج الى مئات والاف الروايات والكتب والابحاث والدراسات يعني. أحيلت للمحكمة بعد أن أمضيت 11 عاما في السجن، وأنا دارس قانون، والقاضي اللي استجوبني بالمحكمة أيضا دارس قانون لأنه قاضي. فأنا عم بحاججه بالقانون لأنه أنا بعد 11 سنة يا سيادة القاضي أنت جاي عم بتحيلني للمحكمة، وأنت تعرف أنه إن لم تحرك الدعوة العامة بانقضاء 10 سنوات فالجريمة تسقط بالتقادم. ليش هلا عم بتجيبني على المحكمة؟ بعد سنتين من هالنقاش مع القاضي حتى تم إطلاق سراحي، وأيضا بجلسة علنية يعني. من الصبح حدود الساعة 8:30 أخذونا لعند رئيس الفرع، استمعنا لمحاضرة لمدة تقريبا نصف ساعة بالوطنية وبحب الوطن وقادونا. بعدين طلعونا من عند رئيس الفرع، طلعونا على الشارع مباشرة، فوقفنا مبهوتين. بس أنا بهذيك اللحظة طلعت على ساعتي كانت الساعة 9:07. هاي طرختها يعني. طالع على عالم جديد يعني. ما بالغ اذا بقول لك انه نحن كنا عم نتفشكل ونحن ماشيين على الشارع. انا 13 سنه يعني بالسجن، انا ما قعدت على كرسي. تنسي كيف ممكن واحد يقعد على الكرسي. رحت على بيت اخوي، وبعدين اخوي راح بالسيارة، راح جاب زوجتي وبنتي. يعني هلا اللي لفت انتباهي انه بنتي وقفت بعيد هيك، يعني واقفة هيك باستغراب وبحيادية، ما في اي انفعالات، الى انه امها قالت لها تعي سلمي على بابا. فاجت سلمت علي بشكل رسمي تقريبا يعني. اعتقد انه جيل ابنائنا افضل من جيلنا بكثير، ويختلف يعني على الاقل يختلف ايوه عن جيلنا. هلا نحن كنا اميل للرومانسيه والافكار الطوبويه والمثاليات. هذا الجيل جيل واقعي، جيل عملي، جيل يحدد هدف مباشره بيروح عليه بخط مستقيم. التجربة كانت مريرة وصعبة ومؤلمة، أيوة. كل هذه تستطيعين أن تضعيها
إلى جانب بعض، لكن إلى حد ما محظوظ لأني خضت هذه التجربة. أعتقد أنه أنا كما أنا الآن هذه التجربة قد شكلت الجزء الأكبر مني. كنت داخل السجن أشعر بحرية في بعض المسائل أكثر من خارج السجن. عندي صديق كتير حميم إلي كان، وعشنا مع بعض يعني، درسنا مع بعض وبعدين خدمنا بالجيش سوا، وكان موجود بالطبقة يعني، وبيته يعني بيبعد عن بيتنا شي 100 متر. بعت لي خبر مع جار إلي اعتذار انه انا كتير حابب شوفه لمصطفى، بس اعتذر لي منه، انا بصريح العبارة ماني مستري اجي لعنده. فكيف بدي اشعر بالحرية اكثر؟ يعني هي الحرية اللي بدي اياها، مو هاي. أنا أعترف أني حاقد، لكن ليس على الجلاد البسيط أو السجان البسيط أو المساعد أو حتى الضابط يعني أنا حاقد على حافظ أسد. يعني هذا الشخص دمر بلدي، دمر شعبي. الأب دمر الإنسان، والابن دمر الكائنات، ودمر الحجر، ودمر الشجر، ودمر هذا. عائلة يعني، هذه العائلة بالتحديد يعني أشعر بالحق تجاهها يعني، وأستطيع أن يعني بشكل قانوني ونظامي وكذا يعني أنا بالعام ضد حكم الإعدام مثلا، لكن هدول يعني إذا كنت أنا قاضي وعرضون قدامي وكانت أستطيع أن أوقع على قرار إعدام مخالفا مبادئي. يعني ما جرى حاليا في سوريا بالشوارع وفي المدن وفي القرى كان يجري في داخل السجون وبين 4 جدران. يعني العنف مستمر من قبل النظام على كامل المجتمع، وبالتالي هذا الوضع كان غير قابل للاستمرار، وحتى ينتهي لن ينتهي إلا بانفجار كبير. يعني أنه هذا النظام أتى بالعنف واستمر بواسطة العنف ولن يذهب إلا بالعنف، لأنه هذا النظام عمل سدا أمام الأفق السياسي في سوريا، أغلق جدار كتيم لا يمكن النفاذ من خلاله إلا من خلال تحطيمه. هناك مجموعة من الظروف الاقتصادية والاجتماعية والسياسية تجمعت وتضافرت والتفت على بعضها، أوجدت لحظة السوعة. يعني مجموعة مراسلاتنا أنا وزوجتي داخل السجن، زائد الأعمال الفنية اللي أنا عامل لها إياهم على مدار 13 سنة إلها ولبنتي وللآخرين، عدا عن ألبومات الصور اللي بتأرخ حياتنا كلها. هاي كلها نحن تركناها بغرفة من غرف بيتنا بالطابقة وسكرنا عليها الباب. بعد سقوط الطبقة بإيد داعش سكن في بيتنا أمير داعشي سعودي. هاي كلها راحت.
النظام سرق عمري وعمر زوجتي، لأنه زوجتي كمان انسجنت 5 سنوات، وداعش سرقت تاريخنا وتاريخ هاي سرقة النظام. أحلم أن أرى يعني سوريا فقط حرة.